قدرها من 10 سنين أرجعها على مركب زي ما سبتها على مركب. ريحة وطعم اسكندرية ما بيتغيروش، دول في جدر الزمن. ترجع للي في دماغك يا بكر مش هتقدر. هقدر يابا. طول عمر الناس بتراهن عليا، النهارده أول مرة أراهن على نفسي وأنا اللي كسبان. قمر ما تتباعش بفلوس. اللي خدته غصب هترجعه برضاك. تعرف يا بكر أنا حاسة اللي بيحركك هو اللي تأمن أبوك. كل اللي باعوني وخلوا بيا يدفعوا الثمن. هنموتوا. هنموتوا ازاي ان كنا احنا ميتين اصلا؟ انت بعتني وخدت بدل فلوس. ما صعبتش عليك. مش كل الحق فلوس. ده بيفرض سيطرته على الناس، عاوز يفهم الخلق انه الكبير. ده انا عينك. في يوم وليله يا حاج بكر شد الفتيل وولع الدنيا. بكر بقى حاجه تانية. اجوع وابرد وانام على الرصيف وانضرب واطفح الدم واشوف الموت كل يوم عشان يجي الوقت ده. الوقت اللي ارجع فيه كبير. هو انت ما ينفعش يا اخويا تحمد ربنا من غير ما تعرف بنات عليا؟ بعرفهم عشان احمد ربنا على النعمه اللي اداها. احنا ما قلناش في نفسنا حاجه يا بكر، والنصيب غلام. ده على العاجز اللي ما بيقدرش. احييك. جمد قلبك ولا ده مع الاسكندراني. الاول. انا زي ما انت. اتدارك فين؟ الدار انت جوه، وانا مش هتدارك. بس لكم ما تعرفونيش. خارستون. بس انا ما اتضربش بالقلم من مخلوق. طب اهو انا ما اتضربش يا ابو قدام الناس. طب اهو دينوى براني جايه واخده الكل في سكتها. الموت كان قصيد مني، استاكد الموت هيصلح خطته. انا هتغدر بقى ولا اللي بتعمله ده مش تمام. واللي خلق الخل ده نهدي لك كل دنيتك اللي انت فرحان بيها. لا احنا بتوع كول ولا